مساء الخير عليكم ولا صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وين ما راكم تتبعوا في الفيديو نتاعي. اليوم حبوباتي الغاليات راني جبت لكم كما راكم تشوفوا في هذا الفيديو لحم مفور. Bon، واش راح نحتاج مع انا راني قدمته مع الروز، راح نحاول نشرح لكم قد ما نقدر. انا درت طرف هكذا من الكتف. صراحة لحم العيد هذا الفيديو كان راهو شوية قديم، عندي بزاف ملي صورته، mais هذا وين لحقت باش نحطه لكم، سامحوني غالياتي. تقدروا ديروا طرف صغار، تقدروا ديروا نتوما واش عندكم طرف moyen كما نقولوا. المهم واش راح نحتاج؟ راح نحتاج لهنا شوية قرفه، شوية فلفل اسود، شوية كركم، ملح وسكر عادي، سكر حرش، زعيتره، رند، ثوم مرحي، لهنا كمون، فلفل احمر حار، فواح اللي هو زعما الكزبر الاخضر المرحي، والزنجبيل. راني عطيت لكم كامل les épices اللي استعملتهم، واستعملت لهنا التوابل تاع اللحم، تقدروا تستغناو عليها اذا كانت ماهيش متوفرة عندكم. المهم حبوباتي، التوابل واش عندك في الدار، بالمختصر المفيد نتيا واش كان متوفر عندك جيبيهم وحطيهم هنايا. انا راني سميت لكم اللي خدمت بهم، يعني درت كامل شوي شوي تقريبا، ما عدا الكركم على جال la couleur والتوابل تاع اللحم parce que اللحم bien sûr. راني زدت لهم لهنا مغارف تاع زيت، درت 3 مغارف حتى 4 مغارف، تقدري ديري الكمية اللي حبيتي برك باش تشمخ لنا la sauce نتاعنا. ودرت مغرفه كما راكم تشوفوا تاع الطوماطيش، ولا هنا زدت زوج مغارف تاع الماء. هذا اللي راني نكب فيه دركا راهو الماء، parce que له شغل حتى ونخلط هذيك الكمية نتاع الزيت مع هادو جاتني شغل ماشي مشمخه بزاف، alors que زدت شوية نتاع الماء. بهذه الطريقة برك نولي نخلط المكونات نتاوعي مع بعضهم كما راكم تشوفوا، مع الرند مع ذيك. المهم هذه ديروها زعما الصباح باش طيبوها في الليل، والله ديروها في الليل باش طيبوها الغدوه. ديروا حسابكم برك باللي من الاحسن اللحم نتاعنا يشرب اقل شيء نص ساعة، زعما ما ديريش طول منه وديريه يطيب منه، لا لا، خليه براحته. اقل شيء كما قلت لكم مده نص ساعة، من الاحسن تخليه يبات. وديروا حسابكم ثاني باللي الطياب راح تاخذ معاك حوالي 3 سوايع حتى 4 سوايع على حسب اللحم نتاعك. كيما انا هذا اللحم تاعي طيب، mais كي كان الطرف راهو كبير كيما راكم تشوفوا الله يبارك، دا معايا حوالي 5 سوايع، بصح طاب الزبدة زبدة، ما عندي ما نقول لكم، يعني طاب نتاع الصح. نتوما سما ديروا حسابكم كي يكونوا طرف صغار راح تاخذ معكم مده تاع وقت اقل شوية. وهذه هي. المهم راني شو كيما نقولوا حمصته من الفوق ومن التحت هذاك اللحم نتاعي، ومن بعد فرغت عليه هذيك la sauce كامل اللي قعدت لي la sauce نتاعي. اذا كان متوفر عندكم la moutarde تقدروا ديروا شوية، انا كان مش متوفر عندي، اني درت قبيل قدامكم في الكاس كنت دايرة شوية خل، درت زوج مغارف تاع الخل ثاني. كما قلت لكم ما كانتش متوفرة عندي la moutarde، نتوما تقدروا تضيفوها راح تعطيها goût هايل. غطيتو كيما راكم تشوفوا في porte-manger ودرتو في الثلاجة، بايت فيها حتى الغدوه صباح باش جبدتو. انا جبدتو جوية الوحدة ولا الزوج تاع العصر، جوية الوحدة قولوا، حتى العشاء لقيتو déjà واجد، طفيت عليه déjà قبل العشاء ومن بعد عاودت سخنته. المهم شوفوا انا جبدتو هكذا، جبدتو من الثلاجة، راح نحطو هنايا في papier. اني نحتاج اول حاجة papier cuisson، ورق الطهي يعني. حاولت اني ندير له هكذا بالموس، يعني نتوما حتى كي يكون اللحم طرف صغار حاولوا تثقبوه لشتا ثقبه زوج بالموس. نحاولوا باش ندخلوا هذه la sauce تاعنا اللي راهي من برا، من بعد تطيب شغل من الداخل، يتشرب داك اللحم تاعنا ويجي بنين. déjà تفكرتوا راه مريوقي ساحو. Bon، كيما راكم تشوفوا هكذا برك بالموس ضربته ضربات خفاف، ومن بعد رحت لهنا عندي هذيك la sauce كملتها كامل اللي كانت فوق وكانت فيه. ولا هنا رحت عندي فلفل حلو وعندي كمية كبيرة نتاع بصل وعندي شوية فلفل حلو. انا parce que عندي ولادي صغار ما يحبوش الحرور، sinon ندير الحار، الحار ثاني يعطيه نكهة هايلة. والكميه هذه تاع البصل كما راكم تشوفوا راح نسكر عليها ونطيب بها. من بعد انا طيبت الروز في sauce blanche، عفوا ما درتش sauce blanche، طيبت الروز عادي في الماء والملح وشوية زيت. نشرح لكم، تتبعوا يعني نتوما تبعوا الفيديو وانا نحكي لكم على الروز تاعي كيفاش درتو. طيبته في الماء والملح كما قلت لكم وشوية نتاع الزيت، ومن بعد خدمت sauce rouge عادي، طماطيش ورند وعادي كما مولفين تخدموا، ودرت مع منها هذه البصله. دوك تشوفوا هذه البصله نتاعي كيفاش نولي ندير لها، يعني تقدروا تنكهوا بها الاكلة اللي راح تقدموها مع اللحم كما درت انايا، كما تقدروا تحطوها une sauce زيادة. درك تشوفوا ان شاء الله في اخر الفيديو، تبعوا برك الاخر. المهم هذا اللحم نتاعي اني غلفته بورق الطهي على جالك شغل نقولوا الالومنيوم زعما مضر للصحة، وهذه كي طيبة، sinon هكذا كي تغلفي به وتخلي الماكلة نتاعك ما عنده ما راح يدير. اني غلفت بال papier cuisson ومن بعد عاودت غلفت مليح بالوسمو بالالومنيوم، ومن بعد راح نزيد نغلف بال papier film. راح زدت جبت ال papier film هذاك الشفاف transparent. زدت غلفت من الفوق باش نضمن la sauce نتاعي ما تخرجليش برك. la sauce تاع اللحم هذيك شغل حبيتها تبقى لداخل هكذا، ضمنت باللي ما تخرج، وصح ما خرجتليش. ودرتو في البرمة يطيب لي، يفور يعني فوق البرمة والكسكاس عادي كيما مالفين تعرف كيما تفوروا اي حاجة. وخلوه نساوه المدة تاعو، يعني قلت لكم من ساعتين حتى 4 سوايع حتى 5 سوايع، على حساب اللحم تاعكم اذا طيب واذا لا لا، وعلى حساب الطرف اللي استعملتوهم. bon يعني هذا الطبق مليح بزاف تاع عرضات تاع ضياف، surtout في العيد، يعني كي يكون كاين اللحم وعلاه لا لا نجربوه. بالك راه بقى لكم اللحم العيد، حاولوا تسيوه وان شاء الله تعجبكم الوصفة وتنال اعجابكم. انا راني درتو هكذا ورحت درتو يفور كما راكم تشوفوا. الكسكاس نتاعي درت فيه كمية كبيره، وساعة ولا ساعة استعادوا الكسكاس نتاعكم، البرمة يعني قصدي، باش ما تنشف لكمش. هذا مكان يعني vérifiوها تعود تنشف لكم من الماء، ساعة ولا ساعة زيدوها الماء. هاني جبدتو هنايا بعد شغل هنا راح نشوفوا الى طابلي، وصح لقيتو déjà ساير زبدة كما قلت لكم، لقيتو طايب على كيف ما شاء الله. لهنا نحلو، حليت له، نحيت له اللقاش، نحيت له لبستو اللي كان لابسها، حليت كلش كما راكم تشوفوا. واحد الريحه، واحد واش راح نقول لكم، تجربوه احسن باش تحكموا. كون جات يعني حقهم يخترعوا لنا حاجة اللي تشمم الروايح في التليفونات. bon هذا هو، شوفوا كيفاش راهو ما شاء الله. نروح نحكم انا هذيك la sauce هذه اللي راهي من الفوق، هذيك البصل والفلفل وهذو نحيتهم. شوفوا المنظر نتاعو يشهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. المهم نحي هذيك البصل كامل والفلفل مع شوية من la sauce اللي راهي سايحه نتاع اللحم نتاعي، ورحت درتها في روبو ولا المهم hachoir ولا رحيوها. شوفوا كيفاش راهو ساير زبدة ما شاء الله، صدقوني يعني يذوب يذوب في الفم. رحت كما قلت لكم رحيتها وراح نقدمها مع راكم تشوفوا، ها هي هذه هي البصل نتاعي، شغل حبيت نوريكم بركة ملاحظه. راح نقدمها، انا خليت منها صراحة شويه، قدمتها مع اللحم نتاعي. يحبوك شغل يغطسوا زعما في اللحم ومن بعد في ديك la sauce تكون بنينه على الكيف. و bien sûr نحيو لها الزعيتره والرند اذا كانوا فيها، يعني قبل ما ترحيوها vérifiوهم برك. و en même temps ها هي la sauce قدامكم بعد ما رحيتها. وفي نفس الوقت كما قلت لكم كي طيبت la sauce rouge تاع الروز زدت معاها زوج مغارف لهذيك la sauce، عطات الروز نتاعي نكهة ما شاء الله، on dirait راني ليحاتو باللحم. هذا هو، انا اللحم تاعي قدمته مع الروز. نتمنى تكون نالت اعجابكم الوصفة تاع اليوم، وديروا لي j'aime على la vidéo. لاول مرة تشوفني دير لي abonner وتفعل الجرس. نحبكم كامل، تهلاو في رواحكم.